أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وبحق سيدة النساء فاطمة الزهراء تنير قلبي بنور الهداية وتشرح صدري للإيمان وتزكي نفسي بالتقوى وتصلح حالي وتبارك في عمري وتوسع علي رزقي وتجعل أيامي مملوءة بالطاعة وتبعد عني الغفلة وتجنبني الزلل وترزقني حسن الخلق وصدق اللسان وإخلاص العمل ونقاء السريرة وسعة الرحمة وقوة اليقين وثبات القلب وجمال الصبر وحلاوة الذكر ولذة المناجاة ودوام الشكر وعظيم المغفرة وكامل العافية وشامل السلامة ورضاك الذي لا سخط بعده وفضلك الذي لا ينقطع وكرمك الذي لا يحده حد وجودك الذي يعم الخلائق وأن تغفر لوالدي وترحمهما وترفع درجاتهما وتبارك في أهلي وذريتي وإخواني وأحبتي وتقضي حوائجنا وتفرج كروبنا وتذهب همومنا وتكشف غمومنا وتؤمن روعاتنا وتستر عيوبنا وتقيل عثراتنا وتقبل توبتنا وتبلغنا رمضان أعواما كثيرا وتوفقنا للقرآن وتجعلنا من أهل الذكر وتختم لنا بالحسنى وتدخلنا جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إنك أنت أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين وأنت على كل شيء قدير. اللهم يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا الجلال والإكرام أسألك وأتوجه إليك بحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وسيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء أن تجعل قلبي متعلقا بذكرك ولساني رطبا بحمدك وروحي مشتاقة إلى رضوانك ونفسي مطمئنة بقضائك وترزقني صدق التوكل عليك وحسن الظن بك وأخلاص العبادة لك وثبات القدم على صراطك المستقيم وتفتح لي أبواب رحمتك وتغلق عني أبواب الفتن وتطهر قلبي من الحقد والحسد والكبر والرياء وتملأ بالنور والإيمان واليقين وتجعل أعمالي خالصة لوجهك الكريم وتبارك في رزقي وعلمي وعمري ووقتي وتيسر لي كل خير وتصرف عني كل شر وتحقق لي ما فيه صلاح ديني ودنياي
وتؤنس وحدتي وتفرح قلبي وتذهب حزني وتشفي مرضانا وترحم موتانا وتقضي ديوننا وتفرج همومنا وتبلغنا مقام الشاكرين والصابرين والمخلصين والمقربين وتجعل خاتمة أعمالنا صالحة وآخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله وأن تصلي وتسلم على محمد وآل محمد وتغمرنا برحمتك التي وسعت كل شيء وتجعلنا من عبادك المفلحين وتكتب لنا الخير في كل أمر وتدخلنا الجنة بغير حساب إنك أنت الغفور الرحيم وأنت خير الحافظين وعليك نتوكل وإليك المصير والحمد لله رب العالمين. اللهم يا نور السماوات والأرض يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب أسألك بحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وبحق سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء عليهما السلام أن تنير بصيرتي وتصلح سريرتي وتزكي نيتي وتقوي عزيمتي وتيسر أموري وتبارك في أيامي وتحقق آمالي وتؤلف بين قلوبنا وتؤيدنا بروح من عندك وتحفظنا من كل فتنة ظاهرة وباطنة وترزقنا حلما وحكمة وعدلا وإحسانا وتجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وتكرمنا بالعفو والعافية وتحسننا بحفظك وتكفينا بفضلك وتغنينا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك وتجعل آخر أيامنا خيرا من أولها وآخر أعمالنا أزكى من أولها وآخر دعائنا مقبولا وآخر رجاءنا موصولا برضوانك واختم لنا بالسعادة والمغفرة والرحمة والجنة واجعلنا من أهل ولاية محمد وآل محمد واحشرنا في زمرتهم وأظلنا تحت لوائهم وأكرمنا بشفاعتهم وصل اللهم على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من بيده مفاتيح الخير ويا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء أتوجه إليك بقبول خاشعة وأنفس مخبتة وأرواح راجية بحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وبحق سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء عليهما السلام فأفض عليهم
علينا من رحمتك وأكرمنا بفضلك وألهمنا رشدنا وثبتنا على الحق وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك واجعل قلوبنا متعلقة بك وألسنة عامرة بالثناء عليك وجوارحنا مسارعة إلى الطاعات وأعذنا من الغرور والغفلة وسوء الخاتمة وارزقنا صحبة الصالحين واجعل حياتنا زاجرة بالبر والتقوى ووفقنا لإصلاح النفوس وإكرام الوالدين وصلة الأرحام وقضاء حوائج المؤمنين والسعي في الخيرات واجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل دعاء قبولا ومن كل أمل نصيبا ومن كل رحمة وافرة واختم لنا بالإيمان الكامل واليقين الصادق والرضا بقضائك والفوز بجناتك والنظر إلى وجهك الكريم وصل اللهم على محمد وآل محمد واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات إنك أنت